هذه الوزة اللي امس حطينا قش القمح قدامها، شايفينها؟ صروا عليها اليوم ما شاء الله، تشوفون جمعت العش وحطت عليه ايش من الريش حتى يلتم ويتماسك، يعني يصير الريش مع القش ايش يصير مثل البتكس متماسك. عرفت شلون؟ يعني الحين لما تبغى تشيل وعود واحد يكون كله متشبك مثل بيت العنكبوت. شايفين الريش شلون لامته؟ شايفينه؟ هذه سبحان الله بدورها حتى تحافظ على حرارة البيض، حتى تحافظ على عيالها لما يفقصون، حتى إذا رقدت على كذا بهذه الطريقة يصير البيض محافظ على سخونته وبسرعة يسخن بسرعة، إذا رقدت عليه بسرعة يسخن البيض. فإذا قامت تبغى تروح تشرب مي ولا تبي تاكل، ايش تسوي؟ تمسك هذا الطوارف هذا كله تلمه فوق البيض، تصير مثل البطانية تلفه عليه كامل، فتروح تاكل وتشرب وتسوي مروش تتروش وترجع تقعد لها 10 دقائق نص ساعة وترجع. فالبيض يكون محافظ على حرارته. سبحان الله، والله عضتها قوية.